انا مش عايزه حاجه من حد، وكمان مش عايزه حد يقعد معايا. يا ريت تتفضلوا كده من غير ما ترد، كل واحد يروح لحاله. وانتوا منك ليها. من هنا ورايح لا عم ولا عمه ولا مرات عم، مالكوش في الدنيا دي غير ربنا وعبد الله ولو بس. خبر ايه؟ تحت موتينا واحنا لسه فينا النفس. ما اسمعش صوتك يا وليه، انتي والعقربه اللي معاكي دي. تصدقي بالله؟ لا اله الا الله يا عبد الحكيم. محمد رسول الله. انا لولا ماسك نفسي كنت حشيت راسك انت وبناتك. ليه؟ بهايم ولا فراخ؟ وبنتك اللي مشيت برضك حقتلها. قسما عظما يوم ما تفكر تلمي الشعره من بناتي لكن مولعه فيك وفي دارك وفي عيلتك كلها يا عبد الحكيم. سمعتني يا عبد الحكيم؟ هتسوي راسك براسي يا كريمه؟ انا بتحداك يا وليه لامي اللي زيك تقول يا حيطه داريني. ما تخفي بقى شويه، ساكتلك من الصبح عماله تقوميها حريقه في ايه؟ شفت عشان ما اقول لك ما فيش ربايه ما تقوليش ظلماهم. يلا يا اخوي، يلا يا اختي، كفايه قله قيمه ونجاسه. النجاسه دي تطلع منك انت يا بارغه يا عره النسوان، ياللي مش لاقيه كلب بلدي اقرب يشمك ولا يعبرك. قلتي ايه بقى؟ شايف انت سبب في كل ده يا عبد الحكيم؟ مش ناقص كمان غير انك تضربيني بالشبشب. انا مش قاعده في البيت ده ولا دقيقه. ولا انا. بالسلامه والقلب دعيلكوا. اللي عملتيه ده مش هيعدي على خير يا كريمه. هتعمل ايه؟ هتضربني بالنار؟ اسمع بقى لما اقول لك، لو كنت بتعمل كده عشان ما نطالبش بحقنا يبقى الباب اهو يفوت الجمل ومع الف سلامه. حقي وحق عبد الله وحق بناتي هناخده من حباب عينيك يا عبد الحكيم. ملكوش حق عندي. لا لينا ولينا كتير قوي يا عمي. احنا عارفين اللي لينا بالمليم، واوعى تكون فاكر ان احنا بنات مش هنعرف ناخد منك حق ولا باطل. انت تبقى غلطان. ايوه ايوه، طلعوا اللي في جيفكم يا بنات اخوي. لا ليك كلام معاهم ولا عليهم، كلامك يبقى معايا انا وبس. الكلام خلص خلص.